اشوفك شباب، معكم بوس دكتور. رجعنا لكم حلقة من لعبة Hello Neighbor او جار نفسية. الحلقة الثانية. لا تنسون like واشتراك، لا تنسون like الجو، لا تنسون like والاشتراك. ويلا نبدأ الحلقة الثانية من ابو جاسم يا شباب. هسه طبعا لهذا المكان الغريب العجيب. انه نفتح غير نفتح. سبحان الله، راسه ما يطبي بها باب. شنو هاي؟ هسه الطب. اللهم لا اله الا هو. اكو واحد جاي يتنوع هنا وذقوطي جاي يشرب. هذا فاطر وحق هذا الله عليك. تخيلون باشا عطله، تخيلون تلعب ببجي. افتح الباب هذا وتروح افتح كل البيبان حتى شنو ابو جاسم ما يركض وراي راسه كنا ابو خشم. هذا من اكبر يصير عنده خشم كبير حيل. هو هذا وشفت الصورة عنده خشم هواي. ادروني والله على منازل. نفتح الباب، وصلنا لمكانه. ما اريد اضوء عمول. الباب مسدود، اصلي مسدود. خشمي حكني قرب يومه. ابو الجار، جار حفسية. وين حفسية؟ الحفسية وين الجار حفسية؟ الجار نفسية مونا. اكو واحد جاي يتنوع هنا. نفتح الباب، نفتح هذا الباب مثل ما ينفتح هذا الطب. مستفز. ماكو شي. جيب هذا الكرسي وذبه هنا. جاب لاعب محترف. شوف الطابوقي. نحتاج شنو؟ كرسي. وين الكرسي؟ كرسي ذبيتاني. جيبه. عندي فكرة. تحتاج تصعد فوق هنا. هنا هنا ودوس من هنا ودوس. يلا دوس. افتح الباب. فتحت الباب شباب. كم قبل دقيقتين شباب، والله انا اسطورة شباب. قبل دقيقتين. oh my God. فزت. يلا افتح. يلا محمد رسول الله. تلعب ببجي. علي ابو جاسم دعت امك. ابو خشم اركض. ابو جاسم لا، ابو جاسم لا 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 لا, لا. ابو خشم دعت امك. ابو خشم لا، ابو دعت. ادرون التفله مالتي. الدور الثاني قاعد اكمل حلقه، حكملها شويه. okay تفتح الباب، ذا هسه. oh my God، اكو واحد جاي هنا. يا هو علاوي. اعذروني شباب، هذا اسمه جاسم. انا لا اصدق علاوي غير يفتح الباب. تف عليك يا علاوي ابو راس. علاوي كان خشمي اتشا. علاوي شلون خشمه؟ oh my God. شوف اكو شي هنا. شي والله ما جاي اشوف شي. ما يهمني الروس. اشوف الضوء. طبينا. الله يعطيكم. هلو كيتي تفتح ما بيلك. ابو جاسم حتى بالحمامات ما اقدر اطبه. اقول لك شباب لازم اطب النانه، والنانه شلون افتحها ما ادري. سوي شي تروح تفتح هاي. افتح. نعلى على اللهم فاطر. عيدكم مبارك، ايامكم سعيدة. داعت امك لا اشوف. عافية والله انت شيل علي اشيل قلع. قلت المكان. لا. ابو جاسم اطفي ابو الكهرباء. بس اكو عطل جاي صلحه. دوس روح زين. ابو خشم يلا روح. ابو خشم وين اروح شباب؟ اكو مكان نسيته لازم اروح له، بس ناسيه شباب، ناسي المكان. لازم نفتح. طب المطبخ نسيت. شو طالع؟ شو عندي؟ وين ابو جاسم؟ الكلب اللي يعوي الكلومية. الكلب كلومية يعوي. وين اطب؟ طب لها لو شو؟ قال شافني. الغاي. طب ابو جاسم كلب شافني، كلب كلب. شباب لهنا نختم الحلقة، لا تنسوا اللايك والاشتراك ومع السلامة. او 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 bye bye. ابو جاسم، ابو جاسم، ابو جاسم، ابو جاسم، انت هنا؟ ابو جاسم، ابو جاسم، ما هو ابو جاسم؟ ابو جاسم ما هو؟ افتح. اخذ البلبل واشرد بويا، اشرد بويا. تلعب ببجي. لا الحلقة شنو هاي؟ معك شباب، مع السلامة.